وتسمعي نقول لك، عرفتي ما ديري؟ سيري دي عند الفقيه بوخنونه، هو اللي غادي يداويه. والفقيه بوخنونه لا، ما تدونيش عند الفقيه بوخنونه، انا كنحب. وتتبعي ولدك وشديه، راه الفقيه بوخنونه غيداويه. يا ناري وليدي حميد هرب، خاصني نمشي نقلب عليه. وسيري تبعي ولدك لالا، وملي تشديه اديه عند الفقيه بوخنونه، راه الفقيه بوخنونه واعر وغيحيد منه داك الجند. وانت راك فقيه زعما، ولكن ما فيك فايده. وناري شحال وانا نقلب على حميده وليدي، فين مشى؟ ناري ما خليت سبيطارات، ما خليت شوانط، واقيلا كاين في شي commissariat، خاصني نمشي لل commissariat، وقيلا كاين تما. ياك ما ضرب شي واحد مع ولدي حميد مريض وفيه الجن، واقيلا ضرب شي واحد، خاصني نمشي لل commissariat نشوف واش كاين تما. المجرم رقم 23. نعم السي البوليسي، والله ما درت شي حاجة. علاش سرقتي البقرة ديال الحاج المعطي؟ ولا حقاش خاصني الفلوس باش نمشي ناكل، وانا ما ناكلش. الا خاصك ما تاكل سير تختم. عبد الله ديها الحبس. المجرم رقم 24. السلام عليكم وليدي البوليسي. نعم يا الشريفة، شنو خاصك؟ واجد نقلب على ولدي حميده. ولدي حميد. حميد شنو؟ وحميد وليدي. راه عرفناه ولدك. وباش عرفتيه وليدي؟ ولا لا، راه سولتك اسميت ولدك. وراني قلت لك حميد. حميد اش؟ حميداش. حميداش حميداش حميداش. حميد راجل سوسو. واش باغا تحمقيني؟ وتسربيني راه عندي ما يدار، ماشي انت اللي كاينه هنا، راه بزاف ديال الناس كيتسناو. قولي لي حميد اش؟ حميد شنو هي الكنية ديالو؟ دابا فهمت يا وليدي البوليسي. وانايا ماشي ولدك لالا. ماشي ولدي؟ وانت اللي راه عرفتك ماشي ولدي، ولد من يا وليدي؟ وانتي خرجي عليا من هنا ولا نسد عليك في الحبس. اويلي يا وليدي على تسد عليا في الحبس، بان لي وليت مرجمه. خلنا عليك بالله لالا، اما قولي لي سميت ولدك، السمية والكنية. ايوا قول لي من الصباح السمية والكنية، راني عارفاهم يا وليدي البوليسي. اسميتو حميد، حميداش حميداش. حميد المرضي. ايوا قوليها من الصباح بلاتي نشوف. ايوا شوف اوليدي الله يرضي عليك، اشوف الا بان لك حميده. حميد ولدي راه مسكين، راه مريض، راه ديتو عند الفقيه ياك، وداك الفقيه ما دار ليه والو، ولكن خاصني ندي عند الفقيه بوخنونه، لحقاش ولدي حميد راه فيه واحد الجن خاصني نخرجو منه، لحقاش سوسو هي اللي سحرت ليه. حميد المرضي، ولدك لا كان في الحبس. اويلي شنو دار؟ ياك ما سرق شي حاجة؟ لا ما سرق والو، ولكن مجرم خطير، دار جريمة كبيرة. جميرة؟ اش دار شي جميرة؟ الله يرضي عليك يا وليدي البوليسي، الله يرضي عليك، راه وليدي مريض وبغيت نشوفو. عبد الله، وا عبد الله. ولا انا شفناه. اجيب داك المجرم ديال حميد. حميد سميتو، غادي نشوف. حميد المرضي، جيبو لهنا. والله الا كان شي كبرات عزوز، راني حامله. هي غادي يكون عندي خويا اماما. لا غتكون عندك اختك عزوز، ولكن انا راه بغيت الدري يا ماما. بارك عليا غير هاد الدري هذا حمقني. فين هو ماما؟ هذا ولا انا؟ هو انت راستار. لا انا يا دري اماما. واش تكون راستار؟ انا راه راجل ماما، هذا هو اللي دري. انت اسكت ما تحمقنيش، انا خاصني الولد بنت، حيت البنات كيكونوا الله يعمرها دار. وشنو غتسميها ماما؟ سميها خربوشه. غنسميها ملاك ولا بلاك؟ لا سميها عزوزه بحالي بحالك بحال باك راستارو، نفس الافكار. وكان باك هنا كون قال لك عزوزه حتى هو. ماما راه تحوشت الوليد شحال هادي ما جا، وانا مالي ياك هو اللي هرب من الدار، ولكن عرفتي جاب الله رجع. غندير ليه واحد السلخه ما عمرو شافها. واقيلا كاين عند جده مبيريكه، يكون عند جداك ولا يكون انت في جهنم ولا مالي. ياك عزيز عليك الوليد ماما؟ كان عزيز عليا ملي كان راجل. دابا ولا مرا، دابا ولا كاملو مشاكل والصداعات. صافي غير مسحي ليه اماما. اشنو مسحي ليه؟ سمحي ليه ورجعي للدار. والله ويرجع حتى نعلقو بحال الحاولي ونبدا نسلخ فيه، ولكن راه غنبكي وحتى عزوزه اختي غتبكي. انايا دابا ما بقاش كيهمني باك، كيهمني غير بنتي عزوزه وانا والتايا. غنخدم عليكم. وانا اماما امتى غنخدم؟ حتى تكبر، ولكن خاصك تقرا مزيان راس طار. الا رجعتي الوالد للدار اماما غنقرا مزيان، غنجيب 10 ماشي 4. يلا عود اسكت، راه حمقتيني، ما تبقاش تجبد لي سميتو. انا دابا راه غنعيط على ماما نقول لها راني حامله وغنولد، نفرحها شوية. انت هو حميد المرضي وباين عليك مرضي. وانت مالك كتضحك؟ احترم راسك، ولا عرفتي ما دير ما تحترمش راسك، احترم البوليس. ولادي حميد، وراه ميمتك تحوشاتك، فين هربتي؟ علاش هربتي؟ انا ديتك للقي باش نداويك وهربتي، علاش؟ وشحال وانا نقلب عليك يا وليدي يا حميد. لا انا فين هربت امي؟ اويلي على وليدي حميد ما بقى عاقل على والو. قول لي علاش قتلتي داك الشيباني؟ راه هو اللي كيسبني. ناري يا وليدي شنو درتي؟ اش داك تقتل شي واحد؟ ناري مشيتي فيا يا وليدي. عافاك السي البوليسي ما تلقوا، راه وليدي حميد راه مريض ما عاقل على والو، راه فيه الجن. واش حماقيتي يا لاله؟ راه ولدك دار جريمة قتل، خاصو يتعاقب في الحبس. وداير هاك الدراس وكتضحك، ما حشمتيش؟ راني عارفه يا وليدي غادي تخرج عليك ديك سوسو. ايوا شفتي، ها هي سحرات ليك، ها انت وليتي بسطتي وخرج لك العقل. امي عرفتي اش بغيت امي؟ بغيت طاكوس. الباكوس؟ اشنا هو الباكوس يا وليدي؟ ولا لا شفتي ولدك؟ يلا سيري بحالك، راه بزاف ديال الناس كيتسناوني هنايا. واسي البوليسي الله يرضي عليك يا وليدي يا البوليسي، راه وليدي ما خاصوش يمشي للحبس. عرفتي علاش؟ حيت سوسو سحرات ليه ودابا وليدي حماق ما بقى عاقل على والو. انا يا راه ما كنعاناش بدوك الخرافات لاله. الا شفت شي شيباني اخر غنقتلو. واش شفتي يا لاله؟ هذا راه مجرم خطير وغيدير عاوتاني شي جريمة اخرى. ولا غنقتل هاد الشيبانيه هادي. اويلي راه انا امك حميد. امي؟ امي شكون امي؟ واش كتحمق عليا انت؟ فك وليدي البوليسي الله يرضي عليك يا وليدي البوليسي، اما جيب الطبيب لوليدي وغيدوز عليه وغيقول لك الطبيب راه وليدي حمق، ودابا تشوف غنجيب الطبيب وتشوف. واش انت حمق؟ ولا انا ماشي حمق، انا راه حميد. ووليدي حميد. انا ماشي حميد، انا حمق. ولا لا عرفتي ما ديري، انا غنجيب ليه الطبيب، الا كان حمق غنطلقو يمشي بحالو، والا كان ماشي حمق غندير الحبس. واخا وليدي البوليسي يا ربي تلحمق، يا ربي وليدي حميد يتلحمق وما عنده عقل باش يخرج من الحبس. راه خاصني انت عندنا فقيه بوخنونه يداويه يخرج منه داك الجن. فقيه بوخنونه، الفقيه بوخنونه، الا ديتيني عند الفقيه بوخنونه غنقتلك انت وغنقتل ولدك، انا راه جن ساكن في حميد. اشكون كيهضر يا وليدي؟ واش انت ولا الجن؟ انا راه داك الجن اللي ساكن في حميد، عندك ديني عند الفقيه بوخنونه ولا غنخرج لك بالليل الشيبانيه. صافي يا وليدي يا الجن صافي. اش هاد التخربيق هذا؟ والسي البوليسي. سلام بنتي سوسو. جلسي يا ماما، راني عندي لك جوج خبارات زوينين. ايوا فرحيني يا سوسو الله يرضي عليك. وراني حامله يا ماما. بصح؟ ايوا مبروك. يا عزوز غيولي عنده خوه الصغير. ماشي شغلك يكون عندي خويا ولا اختي. عزوز هضر بالادب مع ماما. وماما انا راه توحشت الوليد، تسكتنا راس طار. ايوا فين هو داك راس طارو ديال حميده؟ ايوا حتى داك الخبر راه زوينة ماما، بغيت نقولو ليك راه حميده هرب من الدار. ايوا على سلامته ملي خرج من الدار اش غديري بيه؟ حيد من قدامي، انت حيد من قدامي. وانا راه هاد عزوز هذا ما باش يدير عقله، بحالو بحال باه. صافي نسى يا ماما. المهم اللي غنولدها ماما الا كانت بنت غادي نسميها عزوزه بحال عزوز. واش حماقيتي يا سوسو؟ ما لقيتي حتى شي سميه من غير عزوزه؟ عزوزه لا، كلشي الا عزوزه. هاني جاية لك راس طار. واسلخيه يا سوسو مزيان باش يتعلم، الله يخليها سلعه. اجي يا داك راس طار. والله يا ولدي كون باقي تعاود. حتى نصيفطك للزنقه اتبع باك. حميده راس الميده، انا خارجه عند ماما. نمشي معاك يا ماما؟ عافاك. لا ما تمشي معايا، ما نمشي معاك، جلس قابل الدروس ديالك. لا انا بغيت نلعب Free Fire. حميده دير معاك شغل الدار، ايوا قابل ليا التلفازه النهار كامل عاوتاني. الا رجعت وما درتيش شغل الدار غنتفاهم معاك، تفاهمنا؟ صافي تفاهمنا اسوسو. يلا هاني مشيت. جيبي لي بشي ماما. هاني مشيت. وشكون كيدق؟ وغير انا هذاك اخويا حميد. واه عمي بزيره، جبتي لي شي حاجة عمي بزيره؟ لا يا ولدي يا عزوز، ولكن المرة الجاية غنجيب ليك. ما فيك فايده عمي بزيره. وجلس اخويا بزيره. ايوا يا خويا يا حميد، انت كي داير؟ لاباس وانت لاباس؟ ولاباس اخويا يا حميد. ايوا شحال بالخاطر اخويا بزيره، واش جيت عندك في واحد الموضوع ولكن انا يا حشمان. وبلا ما تحشم غير قول. وبغيت نتزوج اخويا حميد. واه عمي بزيره غيتزوج وغيدير العرس وغناكلو الدجاج. واه الله ضربك على الدجاجة عزوز. ايوا مبروك اخويا بزيره، ولكن مازال ما لقيت العروسة يا خويا حميد. مازال ما لقيتي العروسة وباغي تزوج؟ وعيت ما نقلب على العروسة وما لقيت والو. وانت اش بغيتي شي جواج؟ غتولي بحالي راني غارق. وغير شوف ليا شي عروسه وغندور معاك اخويا يا حميد. حلف غتدور معايا؟ شحال تعطيني؟ غادي نعطيك 500 درهم. 500 درهم؟ واو صافي غنشوف لك العروسة. حتى انا دور معايا عمي بزيره. ايوا حتى تشوف ليا شي عروسه يا عزوز وغندور معاك. صافي غنشوف لك بنت زبيده راه بغات تزوج، يلا معايا. واخا خويا حميد. نمشي معاك الوالد، حتى انا بغيتي تدور معايا. انت يا عزوز جلس هنايا حتى نرجعو، انا راه غندور معاك ملي غيدور معايا خويا بزيره. شحال غتعطيني يا الوالد؟ غنعطيك 100 درهم عزوز. واو غنشري بزاف تاع بشيبشات وزانونات. وي يلا بزيره معايا نشوف لك بنت زبيده. يلا اخويا حميد نمشي. يلا دق الباب بزيره. لا دق انت، انا حشمان ما فيك فايده. نعم السي حميد، اش حب الخاطر؟ لالا زبيده لاباس؟ لاباس السي حميد. لالا زبيده راه جيت بغيت نجوج خويا بزيره لبنتك. اويلي وجه البانيو هذا ومالو راه زين تبارك الله. لا انا ما غنجوجش بنتي لهذا وجه البانيو، لا يعاون. ما بغاتكش وجه البانيو، انا ماشي وجه البانيو حميد. وصافي غنشوفو بنت الباتون. يلا نشوفو بنت الباتون، يا ربي تبغي تجوج بيا. سلام، شكون كيدق؟ السلام الباتون. اش حب الخاطر حميده؟ لالا الباتون اجيت نجوج خويا بزيره لبنتك. لالا الباتون، لالا الباتون. اويلي نزوج بنتي لهذا وجه البوطه. راه لالا الباتون راه ظريف واخا تشوفيه هكا. ولا السي حميد راه بنتي بغات شي واحد يكون زوين ولا باس عليه. ولكن لالا الباتون الله يعاون، الله يخليها سلعه. ما عندك زهر اخويا بزيره، انت مالك داير هكا؟ سير دير المكياج. المكياج مالي ولد عروسه. لقيتي العروسة على الوليد؟ ولا عزوز حتى وحده ما بغاتوش. وصافي غنمشي بحالي يا خويا يا حميد. ولا فين غادي؟ ما غاتمشي حتى نزوجوك باش تدور معايا. صافي انا غنمشي نجيب لك بنت جيلالي ياك غدور معايا. عزوز غندور معاك. يلا سير جيب بنت جيلالي يا عزوز. واخا الوليد، انا جيت الوليد وجبت بنت جيلالي. واش هذه هي بنت جيلالي؟ اخويا بزيره، واش بغيتي تزوجي بخويا بزيره بنت جيلالي؟ السي حميد شحال وانا كنحلم نتزوج. ولا انا ما غنتزوجش بهاد وجه القصدير خايبوعه. الله يخليها سلعه، 1000 واحد يتمناني. صافي يا بنت الجيلالي يلا دوري بيا، راه بزيره ما بغاكش. ناري على ماركة كي دايرة. وما عندي زهر يا خويا يا حميد. صافي غنمشي نجيب لك عويشه راه زوينة. وصافي انا موافق. يلا سير جيب لي عويشه يا عزوز، راه بغيناه يدور معانا. ها هي عويشه جبتها الوليد. ومالها مخبيه وجهها؟ ولا يا بزيره راه غير حشمانه مسكينه. حشمانه. ايوا صافي ماشي مشكل. صافي يا عويشه، واش موافقة تزوجي بزيره خويا؟ راني موافقة. زغرت عزوز. ايوا يلا ونديروا العرس. يلا دور معايا بزيره، راه جبنا لك العروسة. لا راه انا اللي جبت العروسه، خاصو يدور معايا انا. وصافي غندور معاكم بجوج حتى يسالي العرس. يلا مبروك اخويا بزيره. هاي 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 هاي، اش هاد الحالة دايرين لي هنايا؟ قولي لي شكون انتيا؟ انا يا عويشه. وكا عيب شكون هاد الجنيه هادي؟ شكون هي هادي؟ اي ما تخاف والو اراجل عزيز. عيشه قنديشه، خرجي ليا من داري، ما بقى ليا غا العرس ديال الجنون هنايا في هاد الدار هادي. مزيان تبارك الله. بزيره ولا كمونه، خرج ليا من هنا. إيه بلاتي انت معايا راجل عزيز. حميده راس الميده، درتي شغل الدار؟ لا سيسو، راه دابا راه زوجنا بزيره. ايوا هاك هادي. عزوز راجعتي الدروس ديالك؟ لا ماما. ايوا هاك هادي. مزيان تبارك الله. واك عيب الله، تقولي من الجنيه. فين غادي تهرب راجل العزيز؟ غنديك معايا. انا غنمشي نلحق على راجلي. وانت تقعد من تما داك عزوز. خليني غير شوية ماما، راه باقي فيا النعاس. واش غادي تنوض ولا غنصيفط لك هادي للراس؟ ياك العطلة هادي يا ماما. ايوا خليني نعس. ياك راس طرو سهران تاني تاع 4 الصباح فري فايت، وانت تقعد من تما سير جيب النتيجة ديالك من المدرسة. نتيجة؟ النتيجة والله الا نسيت النتيجة. ماما بلاش النتيجة، اش بغينا النتيجة؟ ياك انا ناجح. ايوا بلاش النتيجة. عرفتي لا ما نجحتيش اليوم غادي يكون عندك النهار كحل. وإلا نجحت ماما غتديني ال aquapark. الا نجحتي غادي نديك ال aquapark، راه العام كامل وانت مرصني فيه وقلت لك حتى تنجح. oui ماما oui، oui ماما oui، واخيرا aquapark oui. يلا تقعد خرج عليا سير جيب النتيجة نشوفها. واخا ماما انا مشيت للمدرسة نجيب نتيجة. ناري واش غناكل العدس تاني؟ واشنو بغيتي يا حميده راس الميده؟ بغيت اللحم مشوي. اللحم مشوي موجود، اللحم مشوي. ايوا بلاتي نحيدو هاد العدس هو الاول ونعطيك اللحم مشوي. ها اللحم مشوي. واسمع نقول لك حميده راس الميده، الا جاب الله نجح عزوز غادي ندير ليه الحفلة تكون واعرة. الحفلة ونديرو اللحم مشوي. واسيسو وقولي لي مبروك. مبروك، ربحتي شي جائزة. علاش مبروك؟ اشنو وقع؟ واتي راه ولدي راه نجح في المدرسة بصح. ايوا مبروك. ايوا جلسي جلسي عاودي ليا. والله اساسو الا فرحني وليدي. وشحال جاب بالسلامة؟ وانت راه جاب 6 في النتيجة يا سي حميده. يا سي حميد. 6 طفرناه، كنسحب انا واش جاب شي 10 ولا 20 ولا 30. وانت راه 10 ما كاينش اللي جابها في المدرسة. المهم وليدي نجح وفرحني جاب 6. ايوا مبروك عليك يا برغوته. الله يبارك فيك يا سنسو. ايوا قولي لي يا برغوته اش غديري لولدك ملي نجح؟ غادي نديه للبحر. حنا كنمشيو للبحر بلا ما ينجح عزوز. وانت سكت هذاك راس طارو. وسوسو الا جاب عزوز 6 عكري ليا. ولدي عزوز غايجيب اكثر من 6. دابا تشوفي يا برغوته، هي غادي نديرو شي حفلة مجموعين. برغوته وغنديرو اللحم مشوي. وكروفيتا ما عرفت شنو دار ولدها، واش شفتها كاع ما جات باش تعطينا الاخبار. واقيلا ولدها ما نجحش وحشمات تجي هنايا ما بغاتش تقولها لينا. صولي ليها برغوته واش نجح ولدها. واخا يا سوسو. الو كروفيتا، انت كي دايرة؟ قولي لي واش نجح ولدك؟ ها شحال جاب؟ 4. ناري على كسول. وسوسو راه ما نجحش ولدها. ايوا هو يا اللي ما كيحفظش، ديما مقابل Free Fire. ماما هاني جيت، جبتي النتيجه؟ اه ماما. نجحتي يا راس طارو؟ اه راس طارو، اه الوليد، نجحت. بصح نجحتي؟ شحال جبتي؟ جبت 10 ماما، انا الاول في القسم وفي المدرسه. 10؟ وانت كي درتي ليا؟ لا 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 ما يمكنش. واش بصح جبتي 10 يا عزوز؟ اه برغوته 10، وانا على الكاسول ديال ولدي جاب غير 6. ولد الكاسول انا مجتهد. واش بصح جبتي 10 يا عزوز؟ قول لي ياك ما زورتي النتيجه؟ ولا انا ما زورتهاش، انا راه مجتهد. هاكي شوفي يا ماما. والله الا 10. ارا نشوفو سوسو. هاكا راه سطر، شوف ولدك شحال جاب. واو والله الا 10، ومكتوب هنا حسن جدا. كي درتي ليها عزوز؟ دابا الاستاذ ملي كان كيشرح الدروس انا كنتبه. يلا ديري يا ماما l'aquapark. واخا يا عزوز تستاهل، ولكن بلاتي حتى نديرو شي حفله. واللحم شويه سوسو، اللحم شوي. واحد السلام عليكم. امي مرحبا، زيدي جلسي. ايوا نتوما كي دايرين؟ ولا باس الشيبانيه. وامي واش عرفتي عزوز جاب 10، راه هو الاول في القسم. وولدي عزوز هو الاول في القسم والمدرسه كامله هو الاول. بصح؟ ايوا مبروك يا وليدي عزوز. وسعداتك عزوز. اقول لي يا عزوز اش غتكون الا كبرتي؟ غادي نكون شفار. شفار؟ إيه غنكون بوليسي. ايوا ملي نجحتي يا وليدي يا عزوز راني جبت لك الجائزه. هاك يا وليدي عزوز. واو تعريجه. ايوا حتى انت يا وليدي يا حميد راه ما نسيتكش، جبت لك تعريجه، الجائزه ديالك يا وليدي يا حميد. هاك يا وليدي يا حميد. ايوا يلا نحتفلوا يا سوسو بمناسبه النجاح ديال وليداتنا. و aquapark ماما حتى نساليو الاحتفال عزوز. ايوا يلا ويا العيالات تلقوا الفراجه. صافي بركة علينا، سالا الاحتفال. يلا دير لنا aquapark ماما. يلا سير جمع حوايجك ولبس الشورت ديالك. وانت اشنا هو aquapark يا وليدي يا حميد؟ aquapark امي هما الالعاب اللي فيهم la piscine ات بزاف. ودوني معاكم العوم في aquapark. وحتى انا اساسا ديني معاك ال aquapark انا وليدي. صافي غادي نديك معايا، ولكن راه ما غاديش نخلص عليك، خلصي على راسك وعلى وليدك. حتى انا غنمشي نبدل حوايجي يا سوسو، هاني جاي. هاني موجودة ماما. ايه aquapark. هاني موجودة سوسو. ايه aquapark، ايه aquapark. ايوا عطيني يا وليدي شي شورت باش نعوم معاكم. واش صحابي راسك باقا صغيرة يا الشيبانية الأخرى؟ يلا ماما نمشيو، راني تحوشت نعوم في aquapark. السلام عليكم. السلام سي الأستاذ، اش حب الخاطر؟ واقيلا جيتي تبارك العزوز. راه ديك النتيجة اللي عطيت العزوز ماشي ديالو، راه انا اللي غلطت. ها النتيجة ديال عزوز. والله الا ماشي سميت عزوز، كاع ما رديت البال. اش هادشي؟ ها النتيجة ديالو هاكي. ناري 4. واك واك عيب الله، اش هادشي عزوز درتي ليا؟ واك واك عيب الله، شتي ليا 4. راني كنت عارف راس طارو كسول وما غايدير والو في النتيجة. ولا يا سوسو ولدك كسول، اوليدي جاب 6، راه ولدي مجتهد وغنديه للبحر. برغوثة خرجي عليا. الأستاذ خرج عليا. وانا وليدي عزوز كسول، اكون عرفت كاع ما نجيب لك تعريجة. الشيبانية خرجي عليا حتى انتيا. ياك الكسول الاخر، ياك جبتي لي 4، خرجتي عليا شوهتيني مع الجيران. واو والله نبقى نعاود صافي. اي اي نخرج لكم. واو والله نبقى نعاود صافي. اي اي نخرج لكم. اي وسوسو وبارك عليه. يلا نمشيو l'aquapark، واخا ما نجحش عزوز وراني توحشت العوم في la piscine ات. هاك انت يا حميده راس الميده. ايها التلاميذ الدراويش وايها التلاميذ المشاغبون، راه اليوم ما كايناش القراية وغدا ما كايناش القراية، انا راه مسافر، يلا خرجوا عليا. وي ما قاريش، وي الهروب من المدرسة، وي ما قاريش وي. واش غناكلو العدس ثاني يا سوسو؟ وانت سيدي شغل درارة ستار. ولكن راه بغيت نتفرج في التلفازه الحيوانات المتحوشه. واخا سوسو واخا. تليفون كيصوني. الو شكون معايا؟ اشنو ربحت طوموبيل؟ واو اخيرا، الله يعطيك الخير اسيدي. اشنا هو اللي ربحتي يا سوسو؟ وربحت طوموبيل راس طارو من واحد الشركة، طوموبيل جديدة. واو طوموبيل جديدة، حلف يا سوسو. والله الا ربحت طوموبيل جديدة احميده راس الميده. واو والله الا عندك الزر، هي غتعطيني شي دوره بالطوموبيل جديدة. وانت سربيش الطب احميده راس الميده. ايوا مبروك عليك الطوموبيل الجديدة يا سوسو. والله يبارك فيك زبيده. علاش يا ماما ما ربحتيش الطوموبيل انتيا؟ انا يا وليدي ما عندي زهر، وراه سوسو عندها الزهر. ماما انا جيت من المدرسة. عزوز راه ماماك ربحات الطوموبيل جديدة. واو ماما حلفي، يلا ديري البحر ماما اليوم، وحتى العطلة ونديك للبحر عزوز. ولكن ماما راه اليوم ما قارينش وغدا ما قارينش، عندنا العطلة. إيه! ياك ما كتكذب عزوز. والله الا الاستاذ قال لنا ما قارينش اليوم وما قارينش غدا، يلا ماما ديري للبحر. الطريح رجع الدروس ديالك عزوز. حتى انا بغيت نمشي للبحر يا ماما. ايوا حتى العطلة وغادي نمشيو للبحر يا وليدي، راه سوسو غتدينا بالطوموبيل جديدة. وراه عزوز ما قاريش يا سوسو، دينا للبحر نمشيو نعومو، راه تحوشت البحر. لا وا غنديك la piscine احميده راس الميده، انا غادي دابا غنمشي نجيب الطوموبيل ديالي الجديدة اللي ربحت. نمشي معاك يا سوسو؟ انت يا كملت الشغل ديال الدار احميده راس الميده، يلا تحرك. واخا سوسو واخا دابا نتحرك. وسعداتك يا سوسو كتحكمي في راجلك كيخاف منك. تسنى يا زبيده حتى نجي، راني غنمشي نجيب الطوموبيل ديالي جديدة. واخا يا سوسو انا كنتسنى هنايا حتى تجي، حتى انا راه بغيت نشوف الطوموبيل ديالك جديدة. عزوز يلا نمشيو نلعبو. وزا عرفتي ملي تجي ماما تجيب طوموبيل جديدة غنسرقوا ليها وغنمشيو للبحر انا وياك. واو بصح. بصح ابو عزه. ناري ويلا شافتك ماماك؟ لا راه ما غاديش تشوفني. انتوما مالكم كتضحكوا؟ لا راه والو يا خالتي، غير كنعاودو النكت. وكون ها كان راجلي كيخاف مني بحال حميده، انا راجلي كنخاف منه كيضربني. وكون ها كانت مرتي بحالك كتخاف مني. واخيرا جبت الطوموبيل ديالي جديدة حطيتها تحت الدار، وكاع العيالات تاع الدرب شدهم الحسد. وناري غادي يقوسوا عليك يا سوسو. ايوا مبروك عليك الطوموبيل الجديدة يا سوسو. اي والله يعطيك الطوموبيل حتى انتيا. وزا يلا نمشيو نسرقوا الطوموبيل ونمشيو للبحر يلا. هيا بنا يا عزوز. ماما هاني نمشي نخرج انا وعزه نمشيو نلعبوا في الدرب. ايوا العب غير حدا الدار راس طارو، ما تمشيش شي بلاصة بعيدة. واخا ماما يلا ابو عزه نمشيو. وي واخيرا غنمشيو للبحر. اشنو قلتي؟ لا غير بغا يقول غنلعبوا حدا الدار. ايوا سعداتك يا سوسو، شكون بحالك ربحتي الطوموبيل جديدة. كلها ربحت حتى انا يا شي طوموبيل، والله ما كرهت نربح الطوموبيل. والله الا فقست العيالات تاع الدرب وكلشي حاضرني ملي جبت الطوموبيل ديالي جديدة وحطيتها تحت الدار، كلشي كيطلع من الشرجم ومخرج عينيه وحاسدني. ايوا ملي شدو الدراري العطلة يا سوسو نمشيو للبحر، ياك غتدينا للبحر. وحتى انا يا سوسو راه تحوشت للبحر، بغيت نمشي نعوم. وتشطب راس دار. ايوا حتى العطلة ازبيده وغنمشيو لشي بحر يكون زوين، غنمشيو مجموعين. صافي درتي مقرونة عزوز، ركبتي الطوموبيل وبزاف الطوموبيل بزاف. ايوا مال هاد عزوز شتو تعطل؟ سير حميده شوف عزوز فين كاين، عيط ليه. واخا سوسو واخا. واقيلا مشاو للجرده كيلعبوا فيها يا سوسو. مالك عزوز، شكون ضربك؟ دابا ماما انا سرقت الطوموبيل ديالك ياك، انا بوعزه ياك، وبقيت صايقه غير نمشيو للبحر ودرنا كسيده. يا ناري اش درتي؟ يا ناري فين هو ولدي؟ اش داك شي طوموبيل انا سطارو واليوم كحلتيها عندي. وقول لي يا عزوز فين مشى ولدي؟ ولدك راه مات اخالتي، انا ما متش. وكواك عباد الله ولدي مات، وكواك عباد الله قتلتي لي ولدي، وكواك عباد الله جيبوا لي ولدي، وكواك عباد الله بغيت ولدي. واليوم غنوريك عزوز. ماما هاني جيت، ولدي العزيز ما متيش، كان صحابك واش متي؟ درت لكم مقلب. اشنو مقلب؟ علاش ضربتي لي يا وليدي؟ اش داك ضربي لي يا وليدي؟ اشنو دار ليك؟ ايوا هاكي حتى انتيا. يلا خرجي عليا انت وولدك الله يخليها سلعه. يلا يا ولدي نمشيو، يلا نهربوا. يلا تبع امك حتى انت، حرك. ماما تسنيني انا جاي. ماما عزوز قول لي اشنو وقع الطوموبيل ديالي جديدة؟ الطوموبيله ديالك يا ماما تبشغات حيت انت اللي ما بغيتيش ديرنا للبحر. وكواك عيبط لا طوموبيلتي مشات. ايوا شفتي يا سوسو، اكون عطيتيني دوره بالطوموبيل ديالك جديدة كون كاع ما غادي تشبجغ. دابا راه بجغا عزوز. واسكت راه سطر حتى نتايا. السلام، معاكم البوليس. قول لي لالا شكون اللي كان سايق الطوموبيل ديالك؟ كان غادي يبيع وضرب طوموبيل اخرى وهرب. شكون؟ ولدي يا الشاف هو اللي هز الطوموبيل سرق على ماما. لا السيد البوليسي ماشي ولدي اللي كان سايق الطوموبيل، حميده راس الميده هو اللي كان سايق الطوموبيل. يلا معايا للحبس حميده، نسدو عليك. حرك.